ابو زياد، سولف لنا على جدك، شنو اللفة كان ياكلها؟ تريد لفه من هاي من ذيك؟ لا، جدك مال لفات قبل. ها، لفات. الزلم قبل. لفت قبل، الصمونه تتكون من 9 اكياس طحين. ما شاء الله. وتاخذها شركه. الشركة تسوي خبز وتسوي صمون. الخبزة اللي تسويها الشركه، الخبزة عرضها 80 90 متر. ما شاء الله، ما شاء يحطوا الله. لها سمسم، ما يحطوا لها سمسم هذا، لا، يحطوا لها كرب مال برحي. ايه. اخذتها شركه. يفتحون بطنها هيك الصمونه. يأجرون هنود 10 15، ينقلون عرباين فلافل وزلاطه. ايه، ذبون بيه حيل. النوب يأجرون لهم اربع خمس صهاريج عنبة وصاص، يصبون بها بهواجه. ما شاء الله. يكسونها، يشيلون اللفة برافعه ويحطونها بحلق يدي. زين، يوم ياكل ثمان لفات. الحديد والصلب اخر شيء اجروا الحديد والصلب، شركة الحديد والصلب قاموا ما يلحقون عليه. شي يلحقون عليه؟ يسوون؟ قاموا يموعون سيارات بحلقة ويردون. بعد تحياتها ما نصمونتين.